على الاحتياطي الموجود ده لغايه ما الدنيا تشتغل، لكن ما اقدرش اضيع الاحتياطي عشان اغطي كل الطلبات وبعدين ما بقاش عندي احتياطي، الاقي نفسي في ظروف مش هقدر اعيش على امال، يعني لما يحصل كذا ويجي لي كذا ويجي لي كذا. لا، انا لما يجي لي كل الكلام ده ابتدي اشتغل، لكن ما اقدرش اضيع الاحتياطي اللي عندي، والاحتياطي ده لازم يجي من مصادر ان يبقى نمو اقتصادي. يعني احنا بيجي لنا طبعا دلوقتي هيبتدي يجي لنا ودائع اخرى الفتره الجايه. هو ينفع ان نحط الودائع في الاحتياطي؟ الودائع دي ممكن تطلب في اي وقت. لا، ما هي ليها مدد، يعني هي الودائع اللي بتيجي دي بتبقى ليها مدة سنتين مثلا وتتاخد. وفي منها بيبقى اكتر وتحملك فوائد كتير. بالنسبه للعمله الاجنبيه اكيد يعني الفوائد بتاعتها مش زي مثلا العمله المصريه، مش زي المصريه، فرق كبير. طب ما انت برضو اللي بتحدد فوائد العمله المصريه، وده بيسبب يعني لما بتعمل اذون خزانه وحاجات زي كده ده بيحملك عبء برضو. لا، الاذون خزانه اللي بتحمل عبء هي وزاره الماليه، يعني انا ما بصدرش اذون خزانه، انا اللي بيصدر اذون خزانه هي وزاره الماليه. بتحمل البنوك عبء وبتحمل الوزاره عبء. الوزاره الحكومه تتحمل هذا العبء، لكن فبالنسبه لي كوجود عمله اجنبيه عندي بتساعدني ان هي بتساعد ان الاحتياطي، لكن في الاخر الاحتياطي الحقيقي اللي انا المفروض اكون باصص له اللي هو ناتج عن نمو اقتصادي، ناتج عن استثمارات حقيقيه. ده داخل لنا فعلا. داخل قناه السويس. ده حقيقي. داخل السياحه، تحويلات مصريين، السياحه، الاستثمارات بالظبط. لكن الودائع دي مساعدات، انا بعتبرها مساعدات. انت بتتسمى ايه في الشغل بقى؟ يعني انا ببقى مستغرب لما مستنيه مثلا وديعه 3 مليون من قطر، في كلام كان عن وديعه من العراق، في كلام عن وديعه من ليبيا، وسيادتك قلت ان ده ما حصلش. الشهر اللي فات ما حصلش حاجه، بس في يعني كلام النهارده طلع ان قطر هتحط عندنا 3 مليار دولار. قطر ده اليومين ده النهارده حاجه جديده يعني دي حاجه جديده نوفي. كان ما فيش حاجه من العراق. لا، العراق ما فيش منها ولا حاجه من ليبيا. ليبيا لحد دلوقتي ما فيش. كان في كلام قالوا في 2 مليار جايين من ليبيا من غير فوائد. وده احتمال انه يكون انه يحصل فعلا قريب جدا. النهارده دلوقتي بيقولوا في انباء الشرق الاوسط انه في ليبيا طلعت 2 مليار دولار من غير فوائد. في كلام حقيقي على هذا الموضوع فعلا، ان ليبيا هتعمل معانا. ده يتحط في الاحتياطي؟ طبعا، انت داخل عمله اجنبيه. طبعا زي ما احنا الاحتياطي اللي موجود عندنا ده داخل فيه ودائع اصلا بقى لها الفتره اللي فاتت، لكن دي حاجه بتساعدني ان هي زي ما بتقول ايه التدفق النقدي بتاعي اقدر اشتغل. لكن الاحتياطي اللي انا اتمناه، لكن طبعا مشكورين طبعا الدول اللي بتساعدنا دي. طبعا دي حاجه مهمه جدا بالنسبه لنا، انها تساعدنا بنقدر نتعامل لغايه ما نعدي الفتره. الاحتياطي الحقيقي اللي يخش لي اللي هو ينتج بقى عن السياحه، ينتج عن الاستثمارات، هو ده الاحتياطي اللي يديني القوه والعضلات الحقيقيه. ده اللي ينزل بقى سعر الدولار. والفلوس اللي بتجيلك دي بتساعدك انك انت تنزل شويه. اكيد لانك ممكن تضخها في السوق، لانك انت بتضخ العمله الاجنبيه والكاش فلو بتضخ، بيبقى عندك قدره انك انت طلباتك الاساسيه من الاستيراد وكده تغطيها، على اساس انك داخل لك العجله ابتدت تشتغل بقى. بس طبعا كل ده يعتمد على ان انا كل اللي بعمله ده ان انا اقتصادي يبتدي يتحرك، يعني زي مثلا قرض صندوق النقد اللي انا متاكد حضرتك هتسالنا عليه. طبعا ده مهم جدا وكل حاجه، بس هل لوحده كافي؟ لا طبعا مش كافي. هم قالوا انهم هيجيبوا بيه قروض، حتى لو حوالي 10 مليار كمان. الهدف مش قروض، الهدف طبعا انت محتاج الفلوس عشان انت عندك عجز كبير في موازنه الدوله، وعندك عجز في ميزان المدفوعات، لكن ده عشان زي ما تقولي تحضر، مش بس تاخد القروض دي وتسكت تبقى انت هتاخدها وهنطلب منك فلوس قمح وهنطلب منك فلوس. لا بس ما هو لازم الاقتصاد يشتغل. ما هو في خطه اقتصاديه. انت هتاخدها هنطلب منك قمح وهنطلب منك حاجات هنسحب منها. طبعا، بس لازم بقى الدنيا تشتغل تاني، يعني لازم الاستثمار يشتغل، لازم الظروف نهيئ الظروف، لازم عجز الموازنه ده الدوله تتعامل معاه منخفض، لان انا بالظبط هي عجز الموازنه يعني ايه؟ يعني انا بصرف اكتر من ايرادات. يعني مرتبك 1000 جنيه وتصرف 2000 جنيه. 2000 جنيه عندك 1000 جنيه عجز وعايش كده طول عمري، ما ينفعش. طبعا في ان احنا في دعم، لكن الدعم الفكره كلها ان هل اسلوب الدعم الحالي مناسب ولا غير مناسب؟ هل ان هو المفروض يتعالج بطريقه احسن؟ 20 سنه عايشين في قصه الدعم يصل لمستحقيه دي يا شباب. الاقل اخيرا ابتدى يبقى فيه كلام جدي عليه، والناس متقبله الكلام ده، لان احنا ما تقدرش انك انت تكمل بالعجز بتاعك ده على طول. ده مهما